إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح لا وقل إني أنا النذير المبين.
واصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين ولقد نعلم أنك يضيق ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين
بسم الله الرحمن الرحيم إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان بسم الله الرحمن ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك मेहमान गिरामी कारी साहब की तिलावत सुन के यूं लग रहा था कि जैसे माँ बच्चे को लोलियां देती है ना सुनाने के लिए, तो कारी साहब भी लोलियां दे रहे थे। तो अल्लाह ताला कारी साहब की जिंदगी में इनके इल्म व अमल में बरकत अता फरमाए।